السلام عليكم خاوتي، ما تشوفوش هذه، ما تنمروش عليا. صح، رايحين نشوفوا انواع الكاطو تاع الجزائر. Let's go. اول مرتبه عندنا البقلاوه، كاش اللي ما يعرفهاش؟ قنيدلات، قنديل البحر وقاعكم فاهمين. العريش، شغل كي تاكلو تبدا تعرش. محبس العروسه. انا شو دخلني؟ كيف محبس العروسه؟ المهم ها كيف داير محبس العروسه. تاج الربيعي، تشاركس، تشارك قاع تعرفه. دزيريات النقاش، هذا دزيريات، تحية الناس الدزيريات. مقروط العسل، ايه مقروط، مقروط احنا نقولوا له مقروط، مقروط اللوز. سامسا، مخبز الجوزة. تشارك العريان. طلية ملكية، عجين هذا مش قاطو. المهم القاطو شباب، بصح انا افضل قاطو بالنسبة لي حلوة الطابع. شكون اللي كيما انايا؟ وانت شو افضل قاطو بالنسبة لك؟ عاودي تحية السردينة. قول لهم حاجة، قول لهم. السردين والأمام. وزعفان.